بسم الله الرحمن الرحيم. السبت 8 شباط، استعدادات ثوار اهالي مدينة الناصريه للتصعيديه غدا. استعدادات مال باكر، تجهيزات التصعيديه. شوفوا الابطال شلون مستعدين. ان شاء الله باكر تصعيديه ومستمرين. شوفوها هاي التصعيديه باكر، ثوار الناصريه الابطال. ان شاء الله باكر تصعيديه ان شاء الله على عناد الذيول والاحزاب.